السجنه مالتي كلها يعني تكسيره. هاي بعد اني سعيت لتحقيق العدالة وسلمت نفسي، بس شو تسوي بعد؟ الحمد لله على سلامتك، نورت عمري حبيبي. شو تسوي بعد؟ صارت الله شفاني شر جزء من برا، جزء فد شغله كانت معينة تريد تصير ورب العالمين بعدها عني، والحمد لله قضيت، عدت وخلصت، وان شاء الله يعني راح استمر على الانستا ان شاء الله. يعني ما اتواجد بالتيك توك، قليل بثوث بعد ما افتح، يمكن هذا اخر بث تشوفوني بيه يعني. الحمد لله على السلامة حبيبي، الله يسلمك. اي يعني يمكن اخر بث وراها ما افتح، يعني ما لان نورت التيك توك. الحمد لله على سلامتك، الله يسلمك حرير. يعني ما اعتقد تشوفوني بعد، لان تيك توك يعني ما اقول لكم انه هو مو خوش برنامج، بس هو برنامج يعني ايش قد ما يعطيك التيك توك تبقى تفاشل. يعني هسه لو التيك توك بعد، انا مو عن الناس احكي، على كواحد كشخصيته مثلا كمشهور، التيك توك يعني يعني شلون اقول لكم، فلوسه حلوة، يعني فيديوهاته حلوة، نشره حلو، كل شيء بيه، بس بنفس الوقت يعني ما احسه يليق بيه صراحة. يعني انا جيت بقوة راحمته لي، بس هو ما اعتقد، وشفته سهل التيك توك يعني صراحة، مو صعب يعني كرأيي، يعني مو قصة ارقام، بس هو حسيته سهل تيك توك، يعني ما بي صعوبة مثل الانستا، يعني قصدي هذا قصدي، مو قصدي انه وصلت ارقام، لا قصدي انه يعني الانستا اصعب. يعني اشوف الانستا، والانستا هو يعني شغل حلو، ان شاء الله اليوتيوب موجود، ان شاء الله برامج، ان شاء الله شوفوني مسلسل عمل حلو. حجي خلينا نفتر بعد، خلينا نشوف العالم يصير عليه. خلفته افتح السماح بتلقي دعوات وغير دعوات بث في بث مباشر. الحمد لله على السلامة اخوي، الله يسلمك. بس ماكو كاظم، كاظم تعال جد بمكانك هذا. ها؟ منو جاي يثبت؟ احد ما جاي يثبت. وين جاي يطلع تثبيت هنا يمنا؟ يا جاي يثبتون بفلوس، اشتراك وعندهم اشتراك. يثبتون بيه، مو اعتقد هيك اشتراك 5 ثواني ويحذف التعليق. ومشرفين، ما عندهم مشرفين هذا. انا مشرف. يابا خليش ما حكوا يحجون، يا اللي يحكي عليه خليه يحكي. وصلت المرحلة واحد يقتلني بالشارع يجنزني فيك بوكسيات دفرات، اقول له رحم الله والديك، خاف اضربه وانه هو قبل السجن. اي والله كذب لي يقول لك 4 اشهر وقضى، لا مرن عليه 4 سنين، بس حاولت انه احول السجن الى فائدة حتى ما احس نفسي خسرت، انه خسرت مدة من عمره داخل مكان واني مشهور. يعني من ممكن بهاي ال4 اشهر اني جايني عمل قوي متقدم اكثر، بس الحمد لله، هي الحمد لله، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. حاولت احول هناك افاده، يعني استفاده لي، شفت كل شيء، يعني شفت الانسان الزين والمو زين، يعني شلون اقول لكم، النقص، شفت الشريف، كل شيء شفت، ماكو واحد ما مر عليه، مروا عليه علاليق كلها مرت عليه. الله يسلمكم يا عمري، والله ان شاء الله انا مستمر بالانستا ويوتيوب ان شاء الله. ان شاء الله هسه اعمال راح تجي جديدة، انا استفادت منها والله 4 اشهر، يعني حسيت دوره ترويض النفس. اول شيء تعلمت الصبر، لان انا ما عندي صبر، انا اذا اقول شغله اقول هسه انا اسويها. الله يسلمك حرير، يعني اذا اقول شغله لازم اسويها بساعة. تعلمت الصبر، تعلمت انه دوره لترويض النفس، يعني روضت نفسي صراحة. فيصل عمر شكرا، علمت نفسي يعني على هواي اشياء. هو مدرسه السجن، بس مو مكان يعني زين للتعليم، بس هو مدرسه. شو كاظم، تعال يابا تعال. عمي ذول خذوني بوس وموتوني تموت. يحبونك؟ بس يحبوني، بس فلوس شي. يلا وانت بوضعية يوسف. اي والله، اي والله، كلش مرة. هذا دزله هذا. صقر. فيصل حبيبي، هذا نسر، هاي شاهين حبيبي، انت ما تعرف بالحيوانات. صقر. لا، ذاك الصقر واحد. هاي share ال share، وصلوا ربع مليون. share ال share ليوقف. ان شاء الله، ان شاء الله اخوان، رتب الحكي كله، بس خلي شوي ارتاح. سولف هواي على السجين اللي صار وياي بالسجين. وين زيزو؟ والله ما ادري بيوين، عرفنا وراح. والله خلينا نشوف يوم اللي صار ايش كله طافيه. غيرته موجود يعني؟ والله شنو هاي؟ ماكو واحد. غيرته فاتح يعني؟ هاي آه. يدخل والله ضروري يعني. ويا بس تصعد، ويا من اصعد، كل اصعد هسه. خليك هيك، خليك هيك. اي، خلينا نشوف والله من فاتح فاتح، بس محتوى هابط ما يصعد. اي تمام، لان مو المحتوى هابط كلش، مو المحتوى هابط كلش. وقف الحكي كله. لازم. لك الكيكه. كيكي. مال 1 مليون. اوه، شكرا على 1 مليون على الانستغرام، والله نسيت اصدق. شكرا على المليون ونص. شكرا على مليون ونص على التيك توك. نعم يا بنت الكاظم. ليفلات شوي يشتغلون ليفلات. يعني بس دخول. انا قلت الساعة 17 راح القى سيارة توصل. هم نديته بالتعاليق. ما ادري. شيل المشرفين، شيل. ما عندي مشرفين، هم هذول يشتركون بفلوس ويعلقون. نشوف المشرفين. مشرفين ما عندي. يوسف لا، وهذا لو يشاهد مثله. هذا كاظم. كاظم؟ كاظم طاير، هذا كاظم حسابه طاير. كاظم حسابه طاير. ابو جنة جاء، حد جاب الفلوس وجاء. يمكن جاب فلوس السيارة وجه راح يدفن هنا. دوم ابو جنة ذكي، ما يدز يعني اصلا بنص الشركة ما يخليه يتابع. يجي وخبرنا ابو جنة، يقول لك هاي بصمة على السيارة. يمو شو اسوي يمو؟ انزل ويا السمكات اتقلب. تخبر اشيل السمك وياه اعاونه. نروح له ابو جنة؟ ليش لا؟ روح. بس خليه يعبر واحد واحد. لازم نروح. وجنة طيب. يابا خلي يحجون علي، عمي خلي يحجون علي، انا راضي، خلي يحجون علي، فدوا روح لكم، خلي يحجون علي. خلي يحجون علي، انا اريدهم يحجون علي. انا هسه لو بمكان هذا بده يحكي علي واشوف واحد ايش صاعد مثلا، يعني ما امدح بنفسي، انتقده والله، ظل احكي عليه صراحة. وجت لي فترة انا سويت هيك، يعني الناس اعلى مني حكيت عليها، انت في سبيل تصير الانظار عليه. بس قلت ما ابي خبزه. الانسان لازم يصنع لنفسه شخصية. لا اصلي ما التقليد، لا اصلي ما التقليد. انا ترحمت له البارحة على الخاص. واعذرني كنت بالسجن والله، لو يعني موجود. ترحموا له لابن ابو جنة. ترحمونا لابن ابو جنة. لا. لا والله الف رحمه على روحه ان شاء الله. هي شنو هي؟ لك هذا حربي؟ يمكن. كلها تغيرت، بس الله ظل الله. الحمد لله على السلامة، الله يسلمكم، فدوا روحكم يا الطيبين، فدوا روحكم. إن شاء الله مثواه الجنة يا أبو جنة. و خاتمة الأحزان، فقط هذا اللي بقول لك إياه. لو شنو في الوضع كله متخربط، طلعت فضيحة على هاي السنة. محتوى غامض بيها؟ عفوا، خلينا نسولف ويا العالم الطيبة. خجلان كاظم، غير خجلان. لا. شلون احكي لك؟ اخوتك هذول. يعقوب صديق عالم طفوهم ونريد نضحك. والله يعني شلون اقول لك، جوي كلش مو مال ضحك، بس هسه نصعدون الناس، شوفوا. شنو؟ شوفوا الوضع، شوفوا المشهورين صاير شوف بيهم. الصوت. صوت بس المولد. بس شوفه. يطلع نفسه بس المولد. ايه. لك فديت الخجلان يا عمري، شنو هالبنات الحلوات، يما يما البنات. لا لا. اني مو كنت بالسجن؟ شنو؟ لا والله مو كنت بالسجن. عندنا بلازما وعندنا بيها انترنت، يعني السجن مالتنا بيها انترنت، يعطونا هذا الراوتر واي فاي هذا اللي مال زين العراق. كانك البلازما ونظل نقلب، نزل التيك توك هناك اقلب، واو شلون يشمر عليه، باقي له 70 يوم، باقي له هيك، فتضوج. بس هسه اقول يلا بيها صالح يعني، وانا اقوى من هذا الشيء. بس ما انصح، يعني هواي هواي مرن علي اشياء، يعني هسه من الممكن من هنا 3 سنين ما اوقع بالغلط، لان اللي يوقع بالغلط مرتين هذا غبي، وانا مو غبي. بس هي كانت تريد تصير، يعني تريد هي تصير بعد، وصارت وعدت وخلصت. شنو؟ بس نشوف الوضع شنو صاير هنا. لك شنو الوضع هنا؟ منو مشتغل حاليا؟ منو طافي؟ منو دا يدور مشاهدات؟ سولف لي. تيك توك صار معي، طبيت قلت البارحة نشرت الفيديو بس طبيت له. كلها طبيعي. ادري، بس قل لي شنو الوضع هنا؟ الوضع؟ درامات، شنو الوضع؟ لا، كلها تركض على صاحب الرقم. صاحب الرقم من زمان يعني مجهولة، يعني مو جديدة. صاحب الرقم من زمان يعني مجهولة، يعني مو جديدة. جدي رجع رجع رجع. اربط عليه. رجع والله، رجع، عوفه رجع. افتح. هو رجع. ما تعرفه. بس غير رجع، هاي الشبكة فولت، لازم هذا الموبايل لازم اغيره. ابو جنى دا يسمع مو؟ لانه موجود. ايه يمكن فوق ابو جنى. بالبث طلع، شو طلع؟ راح يدز بصمة، شوف شغل عدم ازعاج يعني. كويس، تو دز البصمة بالبث. ايه. يقول لك ليش مو نبيع سمك؟ هو راد نشرب يا ابو جنى. والله حاج سمك. يرتب لنا الحكي، نروح له. اروح له حجي، لازم اروح لابو جنة. من سماعك فرطوسي. لك شنو هالبوصات؟ عمي فلوس نريد على الشرطة. هذا صعب. على راسي انت وصاحبك. يجوز مو فلوس؟ لا، انا قلت حجي اول ما راح افتح راح اشيله بالشده. شنو 4 شهور؟ شنو هاي؟ اللي مصعد؟ ايه، ولا شلون نتزوج سجاد وعافية؟ hi يوسف، الحمد لله على السلامة، شلونك؟ صوتك ماكو. صوت ماكو. ماكو؟ اي هسه تمام. هسه؟ اي زين. تمام، الحمد لله، الحمد لله على السلامة. الله الحمد لله على يسلمك. السلامة. الله يسلمك ولاك عمرك، شلونكم؟ الحمد لله والله، شو اخبارك؟ والله الحمد لله، شلون وضعكم؟ شلونكم؟ الله يحفظك. ضحكين. متونسة والله. يلا يلا يلا، نلعب جولة، نلعب جولة. يلا okay. خلينا نلعب جولة، افتحوا جولة، هذا محادثين تيك توك ما اعرفه. okay. وان كيف سلمى تبدي الجولة؟ قاعد خلينا نكبس ها. تكبير. وين شقاره؟ شكو ماكو. والله ماكو، على الله شكو ماكو. شلونك؟ والله زين، انا نفس اخويا. هاي نفس اخويا، خابرنا انا بالسجن، قال ها من وين ما وين، قلت له والله بالسجن. امي خابرتك دايم وقالت من انت؟ صديق، يا الحمد لله على سلامتك، أهم شي أنت بخير. بخير اي والله، اهم شيء الصحة والسلامة. ألف الحمد لله، ما شاء الله سمنان، تدري؟ لا. والله سمنان. تعبانة يمكن لا. ولك تدري شنو؟ والله توقعت من راح تطلع تنصدم بهواي أشياء، أولهم تدري ذاك منو؟ ذاك اللي بالي بالك الزواج. اه. والله. ايش عندنا نتزوج؟ شلونك ملاك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ والله بخير. دومك. انت اخت ملاك مو حسب ما اعرف؟ اي. على راسي اثنيناتكم. الله يحفظك، سالم راسك. شاكو ماكو. والله ماكو. يمكن مخلص هنا قاعد صار له 4 اشهر، قلت راح يفتحون الدبل هسه. واجد عندهم 4 اشهر صار في شده وشوية. يابا خلي يحجون علي الناس كلها، خل تحكي علي، فكوني، نفسيتي تعبانة. شنو صار؟ شنو اللي حكيت له؟ هاي طرده. لا بالعكس. اقرأ طردي. بعدكم بالبصرة؟ اي والله بعدني. تشيلون؟ وين مو ودي؟ كنتي ببغداد؟ اي شنو ساكنة ببغداد هسه؟ لا. يا ابي صراحة مرتاح منه؟ صراحة مو مرتاحين، لكن انه كان البرنامج انه صار شيء عادي. ملاك يمكن تكرهني حسب ما اعرف. لا والله لا. لا لا ملك ما ما عندي شيء وياك حتى كراك. بس انت كنت من قبل يعني من صعدتي تنزلين. لا شوف، خلي اكون صريحة وياك. كوني صريحه انت وياي. جوك صراحة والله يعني ما تزعل مني، انت جوك مختلف عن جوي، يعني لا اريد اقيدك بال live ولا اريد اقيد نفسي، يعني فكنت اني اروح ما اريد اسبب مشاكل، يعني فهمت؟ حقك حقك. جوز ماكو يعني لابد اكو انسان مثلا يكرهني. لا جوز مو انت كره، اني يعني ما اعرفك حتى اكرهك، بس هذه الاشياء. لا مو ما احبك، بس انه جوك قلت لك يختلف عن جوي، فما اريد اقيدك بال live. جمهورك يعني يحب جوك، وجمهوري ما يحب جوك، يجوز يحب بس جوي، ف ليش نسوي هيك؟ حقك. ولا نسوي دراما يا يوسف؟ ها؟ نتعارك بالبث نسوي دراما. اكيد ما في راسي. ها؟ امي تجيني للسجن. كل يوم دراما. امي شنو لما السوالف مال تيك توك كلها وجايتني. الله يحفظها. طلقت. يمه استغفر الله. يمه فلانة ابنه مات. يوم تجي امك كاتبت لها كل قلت لي انا. ليه قاعد تسولفي لي؟ مواجهة، اسمع اول مواجهة جتني يابا انا ضايج، جتني امي. انا قبل ما اطب للسجن بشهر وشوي انا ما احكي امي، متعارك وياها. والله جتني امي مواجهة. شلونك يمه؟ قامت تبكي، قلت يمه علي ما تبكي هسه ميت محكوم مؤبد انه 4 شهور. يمه انت شكو ماكو؟ قالت لا يمه انت شكو ماكو؟ قلت لها يمه ان شاء الله راح اشد لك محامي وتطلعين. ما انا بس جبت برا. غير انا الجو قلت لكم ماكو؟ يعني ما اعرف. لا امي قالت لي انا اطلع القيد اطلع 28/12. خابرت امي، قالت يمه، قلت لها، قالت تطلع 3-1. قلت يمه لا تعدي لي. الله يحفظها يا رب. الله يحفظها ويجعلها يلا خير اخوان انا اروح. الله انا ما صار جوان. يلا bye bye. نفسكم. كاظم خطيه قاعد ينفخ، بس خلينا نشوف من نصعد وياهم، ويا من نصعد. رسلان. وين رسلان؟ اي رسلان. في الغلط يمكن. عجبني رسلان حبيبي. اقول لك سد البث هاي. لا مشتاقين لك، شنو سد البث؟ كاظم متقيد، يعني كاظم جايبني بالقوة تعال افتح بث، انا ما احب البث. ما يصير. هذا شنو هالدخان؟ بس لا يجيني تقييد من ورا الدخان، خل احاول نفاضل منه. ويا من تصعد هسه؟ ما نصعد، بقينا هيك حاجة نسولف. اي شلونكم؟ مع بوك ذاك اليوم طبت للسجن خلصت مو؟ عندنا توبون. عندنا توبون. توبون كاظم والله ناس التيك توك. قيد باوع البيت. تقيد البث اخوان والله. لا مو تدخين. اشياء يقول لك ما شنو كيف هذا هيك. اعرف انجليزية والله، خلينا نشوف. هذا يمكن ما يروح الا سد مو؟ يعني اللي يحجون عليك لا اسكت لو عندك سبب. يا خلي يحجون علي. عمان قابل خلي يحجون. انسان يعني من تعطي اكبر من حجمه. يعني شلون اقول لكم يشوف نفسه. اي نزل ويدبت على السطح. متابعين 16. ما كنت فعالية. حجي بعد اعلانات مشتغل بس اعلانات. لازم. حجي اعلانات اقول لك هاي شنو هاي؟ بث. سده ترجع فتحه لو بقي لو شلون؟ متقيد هذا التقييد شيلوه بقوا والله خلينا نشوف ايش قد كاتبين لي. تم فرضها. سده وارجع افتح كاظم؟ لو بقي. حضروك. اي خل اسد وارجع افتح اخوان. خلنا ارجع اسده وارجع افتح. تمام؟ لان هسه تقيد لين حضر. هسه تقيد لين حضر. هسه تقيد لين حضر.